أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صدق الله والله عز وجل يقول أيوة قال دبر يا محمد قديسي أكنجيلو وإذ قال رباني في جيغرتك إبراهيم قدو غرتي ملي جيچ إبراهيم قديسي غرتي ملي خنو أبا ساتين كجي جيچوغا مانتا أبا ساتين كجي غرتي ملي نبي الله إبراهيم آذرا غرتي ملي خنو آذرين كجي أكنا أبا ساتين كجي آذرين كجي بدل جيچوغا أكنا جيچوغا آذر جيچوغا مقا عباساتي يقال لك مقا عباساتي متي مقا عباساتنا تاريخ جاني قرتي ملي آذر جيچون كوني قرتي مقا سنماتي جاني أي أكنا سنجاني يقال لك قرتي ملي آذر جيچون كونيس مقمساتي تاريخ جيچون لي مقمساتي لو اسماني مقالة مقرتي ملي قبانچون مرد أنه مقالة ما آذرين المقمساتي تاريخين المقمسات تهو مقالة ما أجيچون لغاو يخوك الجنة لكي قرتي ملي آذرينكم مقاباتي متي قرتي مقاسناماتي قرتي ملي خنو أي ونين تاريخ جيچوما أي والله أعلم أي آذرين دو قرتي ملي خني جيدوبا تتخذ جيچون قرتي ملي قرتا جيني أصنام جيچون قرتي ملي سنمي آليات गब्बरमा गोरत्ता जी सनमगर्ते गब्बरमा गोरत्ता जी इन्हीं चुन करते मल्ले आने आराके चुर करते मल्ले उन्हों जी इन्हीं आने आराका सीनाका वक़ाम के चुर करते मल्ले उन्हों वर्षे सल्ले और मानू सीनाका ये दलाली मुबीन जल्दी नज़ारा कैसे करते मल्ले उन्हों तहुरान सियाका सीफी करते मल्ले उन्हों वर्षे संकाना जेना ये फराची का भी सीफी करते मल्ले वर्षे संकाना ये जल्दी नक़ैसे करते मल्ले तहुरान आये सियाका जेंगा तले अकना जेंगा Musa
إنهم أبو مزا قرتم ملي خقرتم ملي حقيقة سنية وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له إسحاق الدمانة أنه عدو لله عدو ربي تجتشع فمانا تبرأ منه إبراهيم أنا لم أباز على الله اسم الله يجيب إني أراك عن سينك وقومك سيني والرقي سنين في ضلال مبين جلنا دائنا غيثت خطاة الإنسان أما قرتم من يكون إنهم عدو ربيتي يفبيه بجد على رمى سيخل الدجيني قرتم من يكون على رمى الجمودة قرتم من على رمى إنكتن يبجد ما جد هذا سامون بن خامل ومعازين إذن خامل ومسمى جلجتي نبي قرتم من عاتسا سلام مال جيسو قرتم من وانو جلجي كان عاتسا سلام جوز بجلام ونزل وانو جل أكنا جاغوا دوما قرتم من يكون نبي الله إبراهيم أكنا Guya gertem malle akasumanu guya kan. Ada kisahun, manu kafir mau. Ega semua sana mana gabur udah kafir. Kafir mau. Yesus kan Islam ni sama dengan Yujira. Ibrahim mana? Injil. Uang gerte Ibrahim kanante, wani Islam atau ilmu nama kamu dah cip. Mau nak kamu lewu. Injil tu. Kerana Yujur hanya minal majid ini. Kerana benaga. Akasiti. إبراهيم قويا قرتم ملك أبانسا قرتم ملك يا المخي أنا أردت أني سنكلا أبو جان أنا سنكلا أبو أما تريون سنكلا أبو سنكلا أبو جنة إبراهيم يا رب قرتم ملك خلاص تكيزيتم بلا مناغوتي تكيني حميدي ورتك على أبان تجي قرتم ملك خلاص رامة سات رامة بيتر رافقات جور جيه إبراهيم جبرت فقالوا يا إبراهيم انزل الله لما وراءك وأنصتوا بجلسهم ميلاري يخوان البغي يرجل العالم فإذا هو بضيق قرتم ملي متلطخ وقال وراء بيس قرتم ملي ديجي جبتي وقاو دان جبتي أركيجي جلت إبراهيم وحن ربي جو بنين سديسي بنين سديك ودان جبتي وراء بيس وقاو قرتي خديقة فعلتي فالوخد بقوائمه فول كميلة ساكمة فول كافرنا لقيت خيسر درب ما جدوا إنه آزر كره سبرسي لما كم ولي وفي تبتا أكاني وكذلك يجون قرتم ملء خنوجي أكما قرتم ملء خنوجي لنا باس أجر سيدنا إبراهيم يخا نور يجون أجر سيدنا إبراهيم يخنا قرتم ملء ملكوت السماوات والأرض أيه موتهم ما قرتم ملء خنو تربصني دنتي أقسمت قرتم ملء أجر سيدنا جيغاو دنديتي ربي أبو سمي في قرتم ملء خنو دنتي خيستي وهم تخيستو أجر سيدنا جيغاو أكمل ربي سمي تنا إلى قرب قلبنا وهم قرتم ملء قرسيس ربي دنتي تريلام هم كجنات قرسيس إبراهيم مال الجنة وليكون يجون أكته في من المؤمنين مؤمن توتر أكته في يلا وإنه مؤمن توتر ناقرتم ملء خنو أكته بكفون يلا فلما جن يجون قرتم ملء حكومة قرتم دكاني عليه يجون قرتم ملء إسرلتي عليه هكذا حكومة قرتم ملء إسرلت دكاني رأى جوا أركيه كوكب جتون قرتم ملء ورجي أركيه على جتون قرتم إبراهيم نجي هذا خلاص قرتم ملء ربي هي نجيها خناتي تو ما أرجيتنا أم أرجيناني خنات ربي هي ورجي قبرون جرامي خنا ولي قبرون دي ما بر ورجيا قبرون جرامي ورجي قبرون جرامي أكان هذا جون خناتي قرتم هذا خناتي تو ربي جو ربي هي ولفر
فلما أفلتون وكما قرتم من لغنو ديمة إني خلقما ديمة أكنا إيه قاول جيني ديم تيري سنتين وكما دين كنسين عليتون قرتم من لغنو دي لا أحب يتون قرتان جارت آفلين خبرتم من لديمو ربي ديمو خنا جارت دون إيه ربي قرتهم ديمو أنا خنا جارت وخنا شعر ديمو ولما رأى دوبا قمار كجي القمر يتون قرتم من لجي قمار كج بازقا جتون قرتم من لغنو بعثو قال جيدوبا هذا جون كانت ربي هلي فلما أفل يتون قرتم جيني نس قرتم بقرت كنتا وغاني ديما فلما أفل وقم قرتم من لسيني غاوديني آل يتون قرتم من لنجي خلي أكسم جيبو لئن لم يهدني يتون ينقض يتبعد ربي لا كونن يتون قرتم من لغنوني من القوم الضالين أمة قرتم من القوم الضالين قومي قرتم من لغنو جلت توتر رايب ورا قرتم من لغنو جلت الرايب يا رب لقد يجيتك أما أنا الرافة جيغاهم فلما رأى جنوبهم أركيت جنا الشمس جنوبهم بازغة جتون حال قرت والملك توتاتين قال جتون قرتين هذا قناة ربي في الجاجر هنا ربي في جهنم قادمة هذا أكبر إنما قناة قد على جبو قرت من لإفتنا في قرتون التس ولما أخلتكم سينتاتون قال بوجه يا قومي يا قرت من لأرم غنجمو يفتنوا قرتم من لخنوا وأولي الآمتي إني أنا قرتم من لبريء الجغاما أنا قل لي قرت إسان كردنا بلي سبدي ما قرتم مطعم الآمتي إيها ولما قبروا إذا ربي من ينجلوا ولي كانت جفتي فإذا قبضوا وقلنا وجدت قرتي قال دوبا نجيا إني أنا بريء جدتنا نقول لي دجلوا مما تشركون وأنا سنجرت من شركي قوتا كنرا ورقم لي لا أجي توني شركي لا توني شركي لا فايدا قبض وأنا تكلم عن قوتو كنا قرت وأنا قلت كلام ما أبغى تقرت كلام مولتي دي بيمبر بعدي هون شيء مشرك أكاسي بدور بيروح كلام أكنا وحاجه قومه قال تحاجوني بالله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. فالله عز وجل يقول مخبرا عن خليله إبراهيم حين جادله قومه أكن يجون
أكن جواهجهم يجون قرتم من يدوب إساني فلم يجوا كمان التابع أكن جدنا إني قرتم من يكون أني وجهت يجون قرتم من يكون غرغل وجهي يجون قرتم غرغل وجهي ولك يغرغل إبراهيم يجا أيه وني بلاك أيه قرتم وحرام الله غرق عليك عملي يجوا أسكت سبتي قرتم من أمة عبد الله أيه أنا غرغل جورا وجهي يجون ولك يغرغل جيل للذي فطر السماوات إذا قرتم من يطلب السميد تشيء ومفكر خواهم دون خسميد تشيء إذا سنيبي أكنين حنيفا حالا قرتم من يخنو حالا قرتم من يخنو دين حقاتلتهم دعواتهم دين باطنا لا قرتم من دبا علامته خراباتنا لا دبا علامته وما أنا وأنتان من المشركين يجون قرتم من المشرك تودران وأنتان وأن بنا قرتم من رب شنا قبون مشرك أبو قبرون جي قبرون قرتم من ورجي قبرون إلا سقبرون وأنا فقبرون مشرك مرنا وما أنا من المشركين أنا مشرك الراوة تاني أكن دوبا قرتم كسمانو وهان جو يجون إسات مرامي قوم وجون قرتم من قوم إسا إتمرامي أكن هذا فيما ذهب إليه من التوحيد أكن وأن نقدر توحيد خنا ليست من القول أنه قال أتجادل دوبا قال يجون نجي أتجادلونني يجون موسى قرتين أنا فلم تنيجيني إذن قرتين من لكم نام فلم تنيسا في أمر الله أمر ربي غير نام فلم تني وأنه لا إله إلا هو إذا من يقدر على الجبل وقد بصرني وهداني إلى الحق وأنا على بينة منه فكيف ألتفت إلى أقوالكم الأكرم سبحان فلم تلقت من يتوحد ربي غيظتي وقد هداني يجون على ربي إنك يرجعني أنا نخايف ولا أخاف يجون قرتم من يكون أن صدى نجيه أكنا أنا قرتم من يكون أن صدى أما قرتم من إسانيك وني جان جتوكا أن هذه القرتة عالية باطلة إسينكا وني غبرمتون وني لاتون هاي قرتة ستوتي جانين جتو ستوتي أكبرت نبي الله قرتم من إلا أتماك بعض آلهتنا قالوا يهود ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا جل أتوا قرتم من ونأتنا الدفتين يهود ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا قبر ما تجلتي يرجع لنا وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا أتناك بعض آلهتنا قرين قبر ما كنا منايا بسوينا متناني ستوقعني أكل جالين كوني ذكرهما أكل جينغا دوبا تيغا ولا خابوتوني صدار جيني ما تشركون وأنا سنقرتم من يخونو شركي قوتن كان أنا قرتم من يخونو يصدار جيني أن هذه الآلهة التي تعبدونها قبرمتوني سن قرتم من يخونو قبرتموني لا توصلوا شيئا وأنت كنا نقول وأنت كنت تناصر وأنا لا أخاف وأجن أن الصدع بيتوسي أكن يجور
أجي أغرتي قال صدع دوان شركي قوتن تنغرتي ألوان صدع دوان تكننغوتو إلا أن يشاء ربي هاتو أمو يربي كي يغرتي ملي فالي شان وانت كغرتي ملي وفالي ربي ينفالي أنا ما تلتي ربي وانت كغرتي ملي ستو قوة فالي ملي ونسو نماز قرون دندي سويت ونسو isisu sababaati godhee siyaasuu itti hojii rabbii yoo bade situ itti yookaan ammoo rabbiin hin bade situ kun dandeessu itti gaafatu akkana jechuun wasiyaa jechuun bal'ate gartee mallee hono rabbii jechuun gartee rabbiin kiyya bal'ate jechuudha kulla shayin humayyuu waa hundaa'uu bal'ate ilman jihaa gartee mallee beekumsaati isaatu isaaf beekumsa qaba أفلا تذكرون سنقول فانتنيسي نما وقت ملي نقول فانتني كنجينغا وكمين وكيف أخاف من كمتي صدارنا ما أجلقتم وانس الشركي قوتا وانس الرب جنا قبلتنا مشركتنا أكن متي صدارنا ولا تخافون يجون لقلتم ملي غنو خنيسمون صدارنا يخاف إنه خالق أجنو أي أكملتين تناسدان أنكم إذا أشركتم جدتم بالشركين غوتني بالله يجور رب التشركي غوتم بلسني ما لم ينزل به عليكم وأنا قلتم من ربي نبوس الإساء إذن الرد سلطان قلتم من لحجة فأي الفريقين قلتم من لما نرى خميجيتم نوي موغرتم ملي ونو إساني ديتو أحقو الرقا من أمن يتون غرتم ملي نغيتو بالدرع نغيمي نجابوت غري غرتم وان بنا ببرتمو موغري غرتم ملي ونو ربي قوة ببرت إن كنتم تعلمون يتون غبيت يتعتن من عوديسا isi kawan ma wan garte malle hono wan ta kana mangona wan ta kadara la amarna debunya garpa rufi nuha rabbi garte ga wana ma godu khawana ma godu dando gabbaru khamto mina odesa bekom samina odesa danje tuga alladina amanu jattu garte malle warna manan ولم يلبسوا يجون قلت من غنم مغن إيمانا جتون إيمان ثاني غنم مغن بظلم ظلم نت غنم مغن ظلم تجون بشرك شرك تقلت من غنم مغن أولئك يجون أمة صنيت لهم الأمن أولئك يجون أمة صنيت أيزان يفتح أنا أمن نجيني أمة سني يفتح وشيبه يبتدي أنا جابهم بعدين تركتهم إيه يفرد أمة سني تنور شركي إيمان الله وهم موتون أيه قرتم من هنو كتيلون إسان مسني كتيلون إسان مسني جين جتنا كأمان تركون ربنا سبحان الله وتلقيتم قرتم من خذفنهني حجهم وتلك من قرت سن حجتنا ترقى خينيا مسرد جا خينيا آتينا تون قرتم من خنيسي خنني إبراهيم يبقى خنني ربي جا وتلقيتم من قرت حجتنا تون فلما خينيا آتيناها خنيرت من لإسي خننه إبراهيم يفكني خننه رجع كن خن إبراهيم يفكني خبر لا تندي بسوي سورة أنا قومي جون قومي ذات لتخن خننه نرفع جون بالفونا جت درجات من درجات جتون صدرك الفونا صدرك من نشاء وجون نما فينا أرفونا بر أفرق كمنا إن ربك ربي كان كيج حكيم عليم
إني قرتي ملي أوجيسا عليم تولي قرتي قاوة أني بيخانا يجر قرتي ملي تولي ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. فالله عز وجل يقول يذكر تبارك وتعالى أنه وهب لإبراهيم إسحاق بعد أن آن في السن أكل إذا من اللي يكون أطره أمرين ساعة إذا من اللي يكون أطره إبراهيم إبراهيم إسحاق خلنا أكل يجوا ووهبنا يجوا من اللي يكون خلنا له يجوا إبراهيم ابن خلنا إسحاق بي قرتي ونو يعقوب نقلني أكر ومن وراء إسحاق يعقوب جتوكا الماتيس قرتي مالي ونو ماتيتي يعقوب كني إسحاق خيساق يجني إبراهيم ميتي إسحاق نمو إبراهيم إسحاق تمو يعقوب خندالي أكر جنان ما جت إسماعيل مبودان سي إسماعيل زاد فباتي قرتم من إسحاق بكم براد ببته أكرج سارنا أگر أما كوني إسحاق أنا قرتم من سارنا دله إسماعيل مهاجرات دله يا بمو إسحاق مكان راو دلته علم ما جت ليه ويعقوب الذي بني غنني كل يوم هدينا قرتم ملاني قدير تنجي إسحاق بيعقوب اللي ونوحا جتون قرتم ملي خنونو اللي هدينا جتون قرتم ملي خنو قدير تنا من قبل كرجنا من قبل جتون قرتم ملي خنو من قبله ساندرد هديناه وجرا كما قرتيغا ووابنا له ذرية صالحة وأما أكد إسان درت قرتيغا قد يلچين إبراهيم كان درت إبراهيم درت خاصة درت أبا بجانا ومن ذريته يجون قرتيغا ملي هرت منوه الرأي جنان
ومن ذريته يجون قرتي حرتم قرتي نوح الرادي أيو داوود يجون داوودي بقرتي وسليمان سليمان يجون تولي مالك نوين كوني تولي وكل منهم مالك وخصوص الأرض وأمان عليه السلام فإن الله تعالى لما أغرق على الأرض هقاني في قرتين من اللي فتح ولدت شيهم دوقا فتح غرق إبدا قرتين دوبا إلا ما آمن به وهم الذين قرتين من يغنوا سهبوه في السفينة ولا سفينة كيست قرتين من إساوجي صاحبه جعلناه ذريته هم الباقين خطسا قد من لقنا إذا سل الله الكلام بسيج ربي فالناس كلهم من ذريتي قلتم ما غرماتوا ذرية قد فرت نبي الله نور الرأي سفينة قد تورنا بسني هم كان قد بشاني تمين يتوى ومن ذريته يجون قرتها هرت منو الرأي جنة أما اللي هرت منو الرأي يجون دمدينيا معرف إبراهيم كوني فلم يبعث الله عز وجل بعده نبيا إلا من ذريته هرت مسافر العمل نبي تقول له يرجع من يجون قرته نبي الله إبراهيم خنا أبو الأنبياء عليه توني أبا أنبياء ذاتي أكان جدوان أكذي خمد رسول الله أكان جنان أيه غرت داوودي أيه غرت من سليمان وأيوب أيه أيوب حرت مسات العين جنان ويوسف يجور قرتم من يوسفين وموسى لن يجورا وهارون يجور قرتم من هارونينس فرتما إبراهيم الرئيس قرتم نوح الرئي جناني وكذلك القسم جيني نجزي يجور قرتم من قدت قرتنا الموسنين يجور ورطوي داتم يجور قرتم من تنتو دلقين ينغا أكن هل جزاء ولسان النساء وذكريا أبو غرتي خنو زكريا لن خرطم غرتي نبي الله نوح الراهي يخال إبراهيم الراهي ما نبين أبا أنبياء وانت أنبياء غرتي من اللي خرطن أنبياء سمن انجيل يجونا نمتا آخر مدراس ندرته ويحيى يجون قرتم من لغنو يحيى وعيسى يجون قرتم من عيسى لنرت مصارنا والياسين الجج الياسين كل كتمان من الصالحين أيوم متقباري الرأي يجي جملة متقباري الرأي يجي لسان الياسين كن عيسى بوداني لا عيسى بودا نم تكبر نيوان dan Muhammad matane orang matane jelagan dua wani yang terjadi ini akan akan aja bod ma ini mana bodra bod itu pun tertiba tu tertiba wa Ismail ejung gartem malle honoje wa Ismail ejung gartem Ismail dra bod didangar wa Ismail ejung Ismail واليسع يجون قرتين من لا يسعين ويونس أمبيو تبيك بالبرز كيستي نلقاوت ويونس يجون يونس ولوطا أي قرتين من لا لوط إنهم أكنا يجوا أما ولوط أنجي لوط يكون ذرية إبراهيم كجنوتاته ورتم إبراهيم كجنوته لوط دبا ذرية إبراهيم نتا Então, il manaderote itu lisan kuni, aye.
سعيد كنو إسان قرتين ملي قد وطن إسان إسان أسمى خير سجنا لوتي خناجيتو قرتين لوتي كوني إسان وجين جريتشورا فآمن له لوط جيمنا فآمن له لوط لوط اللي قرتم براغة تجنا أجمع قرتين ملي اتعامني يروتا كجنا جتو قرتين ملي إسان غافة تقوخيس ولي جنا جتونا قالوا إلما أديروتي أي قرتين غاقنا جان مانا خانا في دوبا يو قرتين ملي إلما إبراهيم خجل نون تادس أي قرتين إلما إبراهيم خجل نون تادس من باب التغليب يوانقا من باب التغليب يرخان الردومي إنه من بلسو أما كل قالوا وقت ما إبراهيم يجورا وقت ما نوحي يجت ولا يدار أكيد تبيت كلام تقلي ستينغرا وكل هما ورت بلي وبنا تونغرت ملي نتاج نجي على العالمين حي ورت ملي خنوجي وكل هما فضلنا تجاتنا على العالمين أي عالم ورت ملي زمن سانيرا عالجمني تجاو أمبيو تبيك دبته كيسته أكرم جنا جنا تولي أمبيو تقدر تيجي مشاني دبته متى أيه أنقذ دبته ربي قرآن خير سقول دبته هنا أيه وانوني كام أولو أدمينا ونيس كأنغر تيمال لهونا أسمع خير سنتي دبته ماني جيني سان سنيس تقول أدمي مؤمني دبته itu bandingan sekali, akalnya. ومن آبائهم جدهم قرتهم ولهم أبوتي سانير راجي وذرياتهم جدهم هرتي سانير وإخوانهم جدهم قرتهم ولهم بلي سانير واجتبيناهم جدهم قرتهم ولهم إسان في الليل إسان في الليل وهديناهم جدهم قرتهم ولهم قرتهم كجيل إلى صراط مستقيم كما خلاص ذكي تأتي إسحاق كجلتني جوم تخلدون ذلك يجون قرتي كجلون كن ودل يجون بركجل ربي تيجي يهدي يجون كجل ربي بي يجون بسبتي من يشاء يجون قرتي خلونا وخلق كجل جابر ربي رغامو كجل فتيت رغامو جرا من عبادي يجون قبرو دساتر ربا بركة جيو جابر ربي ولو أشركوا ودوني في قرتهم من ليخنو شركي قرني جيغا سانونا كنولا ولو أشركوا يجون قرتهم من ليخنو شركي قرن ربي ربا قرنه شركي قرن ولم يفهم مقامير عمال قبل ولو أشركوا دو شركي قرني لا بطارم جتشو قرتي دلقا إنساني الرابط الجنو والنبدا أنو بسان الله ما كانوا يعملون والنسان دلقا جتشو لا أما تقول لسان دلقا سني لا لم تجتشو وجو بيسان كبنكنا لا أكد وفون قرتي من ليخنو وجو أبني ستتي قرتي من ليخنو شركي إبادة نمر رابط ليستي أكنا أمانة بيجي دوا وان بلاد إنما والله أراتي شيخ بلاد دقيقة يوم ما ببريدة أنا سوار لانيس كا دوان ساس مبتو ماي يا كانوا صوبته ماله يو صوبته كلامي مال تمناو يا خاص المرة يجيبوا أي مال تيجا مناو برا ما ملك كسبة لكن توصلني أجر سيريس مسؤول غاتشنا بدأتي غاتشنا بدأتي أمانة بيجي لك بدي جلوا وانا كسيت أكنا جمعة تورس ندبا مقولنا أولئك يجون قرتم لهم منهم جيني الذين ورنجين آتيناهم جيجون ذانب كننيبر هاي قرتم لهم الكتاب يجون قرتم كتاب ولهكما أما اللي قرتم اللي فهم يجوغا يخاف تبي يجوغا أولا قرتم كتاب ذانب كننيبر توراة ولكم يجون قرتم اللي فهمي والنبوة يجون قرتم اللي خنون بجمع اللي خلقني نبي
فأن يكفر جتون يوني بقبره بها إسي سنتي يوني بقرتم ملي قبره هؤلاء يجون قرتم ملي هم ملي قرجا فقد وكلنا يجون قرتم ملي قرني الجرى بها يجون قرتم ملي إسي سنتي قوم من أرمى ليسوا بها بكافرين أرمى قرتم ملي أرمى قرتم ملي قرني كفر قرني تلجا يوني في قرتم ملي قرني تكفر خاني كفر رجلي دين قرتم ملي عملتها تبتدي كبرت ملي دلتا قرتي نماتي دلتاوان براتي سينا بان نبدي أبان نبدي تجامنا أما مسكين أنا لاجيو بعد غريبا ميقات سالات دين أتيو بالرابات أبان ميقات قرتم ملي كبتاي تجا بكرنا بوي تجا سمات نبي ملي إني سندم نيجو أكنا يجوا دوما ما يجوا أولئك يجون من سن الذين ورن جاد الله ربي كثير جبر يرمد بنا فبيودام يجون كثير نوساني اقتدي هنا يا الجماعة يا نما قرتي قاموا يتدبتون توم يجون كثير نوساني تهدمي جلديم كثير نوساني أما ما ببارك إيه ولدي قرنت juga dia sabadi jechura aye olji ya muhammad garte malle hono la asalukum jechuni sinin karaduni ane chun tabligh risala rabbi ratte ajre jechun fijar ho damo se kara zanga babji in hoychun ni wantare illa dhikra lil alamin aye garte gorsa garte alamat dunya mere wantane gorsa alamat jechuna gamantane وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون فالله عز وجل يقول تعالى وما قدر الله جير رب قرتم اللي غنو وان قدفني مشركني يهودان جيتوغا أكن جيتوغا نزلت قرتم اللي غنو في قريش وطاروا ابن جرير أما نزلت في طائفة من اليهود أكنا والبدر وما قدر الله يجون ربي وان قدفني يها وما عرف الله ربي وان بيني أجرتم ملي حق قدره حق الجسوسا ورب قدمني حق قدرتم ملي بيخوسا ورب بيني يخاو مين مشركني يخاو يهودا إذ قالوا يجنوبان في جانسونك ما أنزل الله يجن ربي إنبوبني على بشر جتون المنامات التي بوبني يبقى جانسونك من شيء وانت كاون بوبني أكدنا والجين من أنزل الكتاب أين يتقرتم الكتاب بوسجين الذي يجون قرتم الكتاب نسنو جاء به يجون قرتم غني به يجون إساني
موسى قرتين ملي خلي بفين كتاب قرتين ملي موسى بفين إني سني مالي ربي وأنت كم بوبنا خجلتا كتابني موسى بفين سني مالي كستاتو نور جتون قرتين ملي إني قرتين ملي إفقتين وهدى للناس يجون كتير لو قرتين ملي خنو بيا كتير كتير لو قرتين ملي نما كتير تجعلون هو يجون قرتين ملي خنيقو تنس قراتي سيجون قرتين ملي ورقة كتبني قرتين ملي خنو ورقة الرابر ليسني تبدونها خني قرتين اسم لفتني وتخفونها يجون قرتين ملي خنيقو تنكاثيرا هندو خنيقو وان قرتين ملي فديت سني مطابقا قبلي وعلمتم بل سني برسيكم تنيا جرنا ما لم تعلموا يكون قرتين ملي وانين بسفمي وانين برسيفمي أنتم سنيبين مدركا ولا آباؤكم أبوتين تيسن اللي خنا قرتين ملي غنو قبسيفم تني برسيني برسيفم تني سن واني قرتين ملي واني بنانين بيني isinibi abbootiin teessanillee kan hin beeyne galata waan beeku qul yaa muhammadu allah jechuun rabbiyyi eenyu buuse jechuu siniif jawaaba ta'a eenyu buuse kitaaba muusaan dhufeessa allah rabbi buuse jiida fi jawaaba afaanin darbe akka dafi dura qabe jechuudha wale أي قرتم بلغنا ثم ذرهم ثم ذرهم جتم قرتم بلغنا غنا بيس مطلع في خوضهم جتم قرتم باطلتان من غيرت يلعبون حاتبتني حاسسين التريس متواجدان بقى وهذا فلي قرتم بلغ كتاب جتم قرتم بلغ قرآن أنزلنا ويتون قرتم ملي خنيس بوبنا مبارك جتون قرتم ملي صاحب بركة قطع صاحب خيره هندو قطع مصدق جتون لقومسا الذي قرتم ملي إسا بين يديه بردر صادق قطع ولتنذر جتون قرتم ملي خنو ولتنذر أكدين القرآن جون قرتم ملي أصلي غندا أكادين نيتو أصلي غندا أكادين نيتو وني قرتم القرآن مكة يتبع مكة يتبع ومن حولها ولا قرتم ملي اسم مبارس مبارسين نتوعطوا فتن قرتم يجتين فتن وراني قرتم ملي خنو وني الدنيا إرجع الدنيا كفاف أصلي غندا أتيس مكة يعني مكة والذين ورن قرتم ملي يؤمنون ورن من بالآخرة يجون آخرة ورن أمنوا يؤمنون بالقرآن خلنا نقوم سني ورن مو آخرة نقوم سني قرآن أسمع نقوم سني ومن حولها إذا القرآن منته ومن حولها موت إلى أن بقرتها كما في مت وهم إنسان على صلاتهم صلاة سامية قرتها يحافظون قرتها تيبتو خطاني خاصة لأنها آدم ركعت إسيتي لقدو قرتها لكني تيب ربي لكنا صلاة هنا دبتي أركان عن كيف أخوك إزاي جلجلنا أكرجنا ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال فأنذر مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم
افترى يجون قرتي من ليغنو قرتي قابونا مهم برا على الله يجون قرتي من ليغنو رب الرب يجونا ممن افترى نمو مرة على الله رب الرب قرتي قديما يجون كجبا نمو مرة رب الرب نما كجبا نما رب الرب كجبا غير أين يوز ظالما نمي نما سنر ظالما نجرا او قال وهو قرتي ملينا مجير أين ظالما وهي يجون وحيتي تقدما إليه يجون كما خيتي ولم يوحى إليه قرتي ملي حال قرتي وحيين قدمني كما ساتي شيء أول تكلم يجونا نبي بودن جرو لا نبي يفعلي نبي قرتي قامو وحين قرتي نبي بودن جرو مسيلمة الكذاب كيف تبويا جرو قامنا تنور أكيد كلماني في قرتي ملي قصادام فان جانتي نزلت في مسيلمة الكذاب إذا غيث البوتي أكن جابا ومن ادعى أنه قرتي ملي يعارض ما جاء من عند الله من الوحي أكن يجوغا أكن يجابا ومن قال نمجي الرئيس ظالما انجلها لمن مصر الظالما سأنزل من موسى مثل ما أنزل الله وأنا كرب موسى قناني زي موسى أكن قرتي ملي يقول غجي إنما بكسون يجوغا وإذا تتلى عليهم آياتنا يا ربي يجب الخناول بكاتا كقوله تعالى وإذا تتلى عليهم آياتنا وقاني في قرتي من آيان خيام يركرم قالوا قد سمينا رجل جدا لو نشاء ودوفين لقلنا مثل هذا جلنا أكثر قرتي من جدت ودوفين نوتذ نوجلنا جلنا نمنه نافع ومر كدوتا يجوغالا إنا دوتما إنا با بدو بمن يجوغالا قال الله تعالى بربي ولو ترى يجون دوني في أغرتين إذ الظالمون يجون غاني بظالم توني في غمرات الموت يجون أغرتين في غمرات الموت أيه قرتي ملي أوفي من سقرتي دعاء غيثت وقاتان سكرات دعاء غيثت وقاتان ودو أقرتي أكنا تكي دعاء تلابر أكنا والملائكة يجون حال قرتي ملائكون باسطو يجون قرتي ديرير سنين يجيم يجون الكساني حال ملائكون قرتي حق ساني لا تني يخا قرتي ديرير سنين قرينو قرساني خجال عالتاني آخر جوچون بازاخا أنفسكم جچون لبوتي زنبازا يعني اليوم جچون قرتي غنو أران لبوتي زنبازا آخر جو أنفسكم لبوتي زنبازا يعني كيسا فودا على توبيخ خاو تقريا تيتو رابي اليوم جچون أران تنا تجزون يجون غلطة غلطة موجنات تريم أرام تنا غلطة غلطة تريم عذاب لون يجون عذاب غلطة غلطة كيسا تريجا بما كنتم تقولون يجون وأنا خجتم تاتنيمي على الله يجون رب الرد غير الحق يجون كماله وأنا رب الرد غلطة غاجتنيم حق عمله رب الرد غلطة وان جل غيثا جتوريس وكنتم جتو والداتنين عن آياته يجون آيات رب الراجي تستكبرون خبونتا والداتنين يجيدوا أكران ولقد جئتمونا وقمت قرتم بل يخلون الطريمتي أكرات جامونغا أكرات قرتم بل جامونغا يقال لهم يوم قدم لميعاده أكنابر ويدي بوسانيتي هذا كما قال وعرضوا على ربك
سبقا لقد جئتم كما خلقناكم أول مرة آياني كان جاكان قدم لي دمر دفتنيمتي فرادا يتو غرتم اللي خبان دفتنيمتي خلي غرتم اللي إلماني كمني أيه خلي غرتم اللي خنوجي غابو قبين كمني خلي علامنا كمني خلي علمو خلي وان تكرا نيمان ولا قلنا تعدلي تدرجنا تنيا غيرك وثبت بالصحيح أن الرسول قال يقول يا ابن آدم مالي علمي آدم كني قبين يخيّ وهل لك من مالك إلا ما أكلت قبين يراني قد دعوان يأتمالي فأفنيت قدرت مالي في التمالي أو لبست قدرت أفت فأفنيت جبت مالي أو تصدقت قدرت مالي فأبقيت صدقت ولم بفت مالي وما سوى ذلك فذاهبه وتاركه للناس وأنس مليجر دغرت ملي نماب ديفت كل دايتين جوا بنجريتو كل دايتين جوا وتركتم جتور لكم تنيمت ما خلقناكم جتور وانسني بكنني وراء ظهوركم جتور دويد غيسا دوبا لكم تنيمت وما نرى معكم جتون سني وجين وانقرن جدوبا شفعاءكم نما قرتم من سني مغنطاو خمن قدما سني فلابتو يا بولت وانقرن الذين دعمتم بسانو وانتنو خلية تنكا أنهم بسان بيكم جتون سنقايدت شركاء أي قرتم برمونا قرتم بني خلية تن مي أرام تنفني مغنطا isini bertem le kono wana batangka wana garre yechu labattaka taachun bertem le kete berina kum yechu gitu gailane bertem le chute ay ahono sini dumit teone kasi wa galan kum yechu bertem le kono sinarabadi ma kuntum taz'umun wani bertem le hajat ta son hijiba kaisa isinarabadi te kono